حياكم الله متابعين. هذا عندنا سرير او چربايه نفر، شو تسموها؟ سموها لون off white. يجوا اكو الوان اخرى طبعا بالمستقبل ننزل لكم ابيض، اسود، مطعم، شغل عراقي. يجي قياساته هذا طول مترين والعرض متر حقيقي، ما بي لا منا ولا منا. وهاي جوا كل خط خشبة طبعا حتى اقدر هسه راح اصعد لكم عليها حمد تشوفون الوضعية مالتها. السمك مالتها يجي 3 سنتيم وبهذا الترتيب. راح احاول اصورها من جوا لكم. هذا الرجل المربعة اللي انتكمه طبعا تتفسخ هاي واحد، وهذا الرجل اللي سوره. هاي صومي عراقي طبعا تقعد وحدها، تتفسخ وتقعد وحدها، والبازيات يتفسخن بيهم يعرفوها او ما يعرفوها منا يتفسخن، والصومة تجي تركب بنصها. سعرها ب150,000 دينار والتوصيل داخل بغداد علينا. بعد شو تريدون؟ وللحجز تقدر واتساب، الرقم اسفل الفيديو، وتدللون علينا.